السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين مارك بونزاي. هذا لو تروان دو شين لي لا ديرنيير فوا درنا عليه اون فيديو ولا طايي، ودرنا عليه صافي واحد 4 موا ولا، ودرنا عليه درنا له اون ليغاتور، اون بروميير ميزون فورم. درنا له هاوليك، il pousse très bien, alhamdoulilah. Il y a beaucoup de tiges اللي جاو منا وهنا. هنا كون جي كوبي هنايا غنخرجو 2 تيج، وحده منا وحده من هنايا. هنايا تانيك كيما راكم تشوفو يا دوطر تيج غنخرجو منا كي كوبيت خرجو منا اكسيتيرا. اليوم جينا نشوفوه. هذا لو تروان دو شين. هذايا سيتي ان بريليفمون نحيتو من جاردان، كان هكذا صغير كي جا زوز برو ولا جو سي با، قطعوه خلاوه جبتو غرستو. بدات هادي لاتيج الا شفيتو، بدات هي الاولانيه، ومن بعد ديمارات هادي تانيك. انا قعدت نطاي، قعدت جو طاي وين يخرجوا كيما هادوما صغار، كيما هادوما صغار، جو طاي كنت نحيهم بور فافوريزي هادوما لي بور فورمي لا بروميير برانش ولا لا دوزيام برانش اكسيتيرا، بلوس لا برانش. هدايا جو في فير لو موفمون تاع لارب، ابخي جو في ريكتيفي كيما راكم تشوفوا هنايا. مازالو ما هبطش شويه، مازال الضربه تاعو كي قطعوه مازالو ماشي مليح. مي بون كاينه اون برانش هنا لا تيجي، دوك نديرو لها اون بتيت فورم. هدايا نخليه توجور يميد، سورتو في لا بيريود تاع سخانه كيما رانا دوكا اوني اون جوان، نسقيه صباح وعشيه باسكو il adore l'eau le تروان. autre chose نحب بزاف نخدم في لا بيريود دو طاي فورمي اسمو باردون، باش نفورمي لارب، باش نعطيلو اون بيتيت ميزون فورم. autre chose كيما هاديا لا ديرنيير فوا حبسته هنايا، لو فيل حبستو هنا كيما راكم تشوفو. شوف كومبيان يلا تيجي. هدايا سي بون il était là، خلوه كيما راهو. دوكا ندوا فورمي هدايا ونكمل هاديا. مي بصح نقدرو حنا نشوفو لو ريزولتا هدايا، نقدرو نشوفوه باغ اكزومبل فان د ليتي ديبي تاع الخريف، مي جو بريفير با. نقدر نعاود ندير لكم فيديو من هذاك الوقت دون 3 موا ولا 4 موا. مي بصح انا جو بريفير نعاودو نشوفوه العام الجاي باش تبان لو فورما تاعو فريمون، باش يبان كيما هكذا. ما نقدروش نعرفو اكزاكتومون. كيما هذا ديجا راه فيه ان فيل، سنرجعو نحو لي فاي. مانيش حنحيه، كاسكو جو في فار ندوبليه برك، جو في لو ندوبليه باش voilà, c'est le contraire, باش ما نكروازيش. il faut jamais croiser la ligature. ندوبليه فوق خواه باش نتبع لا ليغاتور تاعو الاولانيه، هايك سون اندوماجي، بلا ما نقيسو اوتر شوز، نتبعها ابال. كيما قلت لكم هنا كي تكونوا ديرو يفو توجور فيغ اتونسيون على لي بورجون ولا على لي تيج اللي كنا طالعين جدد، يفو توجور فيغ اتونسيون. حنا جوست باش نتبعو هذاك لو موفمون تاعو. وهذا كيما قلت لكم جو بريفير نعاودو نديرو عليه اون فيديو لاني بروشين ان شاء الله. مارس افريل يبان فريمون. مارس افريل يبان فريمون لو فورما تاع لاربر. هادوما جو بو لي طاي لي كونط فاي. انا نحب نخدم في هذه لا بيريود تاع بيريود دو بوس، باسكو علاش هذه لا بيريود دو بوس هنا وين لازم
il faut tailler كما درت لكم في الفيديو. Il faut tailler les branches باش pour réduire la forme تاع les feuilles. وليت لكم deux تروان. Je vous ai montré deux تروان، واحد لي تيج تاعو كبار، لي فeuilles تاعو كبار، وواحد لي فeuilles تاعو صغار. هنا دوكا جو كوب لو فيل باسكو ما نسحقش بلوس كو سا، ما نسحقش لا تيج بلوس كو سا. هنايا ندير جو في نعاود نهبطو شويه دوسمون، نعاود نهبطو كوم سا باش يكون توجور اون موفمون. نعاود نطلعو باسكو هما يحبوا لو سوليي، لازم توجور لي فاي يكونوا اون. سيري تقدر باغ اكزومبل كيما هادوما يفو ديغاجي تو باش يبان. هادي لا بيريود دو بوس، ça va pousser rapidement. Les engrais هدايا نديرلو ان بو دو لا تيغ لي فيه، داير تيغ دو جاردان وداير نخلط ان ميلونج دو تيغ دو جاردان طلب تاع لو جاردان تاع برا بلوس لو تيرو وشويه صابون بوغ ايدي لو دريناج. حاجه اخرى هذا جو في ليسي بالك بلو طار العام الجاي نحب نبدل لو موفمون، هذا جو في ليسي تيجي نخليه. هذا نخليه كيما راهو. الوغ نحي، نقدر نحو هادوما، هادو الزوج هكذا باش يبان لاصق شويه. هذا جو ليسي تيجي مليح باش لا برونش هادي تخشان، لازم توجور تخلي هذا يطوال. هادي لا بتيت تيج هادية تاني كنخليها اون كاو بلو طار تكسر لي هنايا، ولا جي اونفي تشونجي الموفمون، ولا بالك حبيت نهبطو، يكون عندي لا بوسيبيليتي باش جو شونج لو موفمون. وهنايا جو في فيغ جو في دوني ان بوتي موفمون صغير برك. هادي لا برونش لي طالعه عاقل سون كاسي. حنا نقولكم ندورو لو فيل، ندورو توجور لو فيل على لا برونش داكوغ. خي توجور هضرنا على لا ليغاتور، توجور نبداو بلو ترون ابخي باش نروحو لي برونش. كيما حنا دوكا هادوما لي بتيت برونش هادوما ما ندير لهم والو، ما نتوشيلهمش. جو دوني بيتيت ميز ان فورم هكذا، بيتيت ليغاتور غادي نخليها هكذا دونك نحتاجها. et je vais faire le mouvement et بالعقل parce que la tige elle est un peu. نشوفو ندور هادية باش نشوف مليح واش راني حاب ندير. نو بالك نجبدها لهنا ونعاود نديها لهيكات. هكذا علاش هكذا باش بوغ ريكتيفيي هذا لو ديفو. دوك تولي لا برونش هادية تاع لو ترون هادي هي تولي هادي هي صافا تروح منا. اي جو في ليسي بوسي هكذا. دوك ماهوش باين مليح، نعاودو نديرو اون اوتر فيديو في الديبي تاع الخريف. الديبي تاع الخريف هذا لو تروان نقدر بالك ندخلو للدار اون فاس لو سوليي، اون فاس لو سوليي. علاش؟ باش كي تكون عنده ديك لا شالور اونتر 20 25 دوغري في الدار، مي بيان سور لازم لو سوليي يكونتيني بوسي يكمل ينوض. كي تخليه برا افيك لو جيل اكسيتيرا يا ان سارتان مومون وين يقدر يحبس، il peut s'arrêter يقدر يحبس يستنى حتى جو كوب كامل، جو طاي كامل هادو لي فاي كبار باش يبدا يبان لكم. دوكا il faut qu'il va prendre une forme بالعقل. ها راهم خارجين لي بيتي بورجون باش يبان فريمون. هذا ما كان. et un peu de patience. من l'année prochaine
on va rectifier le défaut هذايا ونديرو le mastic qui نحو la ligature و normalement donc il y a d'autres tiges là mais bon ce qui m'intéresse le mouvement هذايا لهنايا il va rester هكذا là يزيد يخشن شويه et on va vérifier la ligature au fur et à mesure. On va vérifier la ligature. هذا مكان ويعطيكم صحة. و si vous avez des questions اسألوا أعطونا أنا ريبوندي لكم إن شاء الله. والسلام عليكم.